اهلا بكم اعزائي المشاهدين، يوم جديد معاكم ومصر النهارده. مصر النهارده احنا موجودين في حدث هام جدا وهو موسم حصاد القمح. القمح هو السلعه الاستراتيجيه الاهم بالنسبه للشعب المصري. سنابل الذهب المصريه النهارده تابعونا ولقاءات متنوعه ومصر النهارده. النهارده واحنا موجودين مع حضراتكم وموسم حصاد القمح بمحافظه الاسكندريه، بيسعدنا وبيشرفنا اللقاء ودكتور ابراهيم قاسم وكيل وزاره الزراعه بالمحافظه. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. كل عام وانتم بخير. الحقيقه ان طبعا السلع الاستراتيجيه، السنابل الذهبيه، القمح هو من اهم السلع اللي طبعا مهمه جدا، واحنا كلنا بنكون حريصين على محاوله الاكتفاء الذاتي من انتاجها وتقليل الاستيراد. النهارده تقولي حضرتك في موسم الحصاد اللي موجود النهارده في محافظه الاسكندريه. بقول في البدايه كل عام وكل اهل اسكندريه بخير وكل مزارعي اسكندريه ومزارعي مصر بخير. احنا النهارده في يوم حصاد مميز في احد الحقول في محافظه اسكندريه. احنا كوزاره زراعه وكتعليمات معالي وزير مع المزارعين، احنا بدأنا دورنا بيبدأ مع المزارع قبل موسم الزراعة، ان احنا بنعرفه بالسياسة الصنفية، بنعرفه بأهم الأصناف. بعد كده بنعمل ندوات إرشادية ولقاءات مع المزارعين وحملات توعية، بنعرفه حزمة التوصيات الفنية اللي من خلالها يوصل لأعلى إنتاجية. بنعرفه طرق الزراعة المناسبة، مواعيد التسميد، مواعيد الري، طرق مكافحة الآفات والأمراض. بعد كده بنخش على أنسب ميعاد للحصاد. كل ده من خلال حزمة التوصيات ديت بيستطيع المزارع ان هو يوصل لأعلى إنتاجية إن شاء الله. أكيد. النهارده احنا موجودين ونقدر نقول تقريبا الفدان جايب كام أرداب يا فندم؟ هو احنا في محافظة اسكندرية بلغت المساحة المزروعة حوالي 21,000 فدان. بلغت نسبة الحصاد حوالي 60% من المساحة المزروعة. المحصول مبشر بالخير. كان عندنا حقول إرشادية متوسط الإنتاجية في الحقول الإرشادية وصل حوالي 23 أرداب للفدان. المتوسط العام للمحافظة متوقع أن يكون من 18 ل 19 أرداب إن شاء الله. طيب، وبالنسبه للتعاون اللي بيكون ما بين وزاره الزراعه وما بين المزارع، طبعا حضرتك عارف ان بالبحث العلمي وبالتقنيات الحديثه بيكون الانتاجيات افضل كثيرا وبنحصل على سلالات ممتازه ومتميزه من اي مزروعات يعني. هو طبعا حضرتك عندنا الجهاز الإرشادي هو ده حلقة الوصل ما بين المزارع وبين المراكز البحثية. من خلال الإرشاد الزراعي بيتم نقل التوصيات الفنية، أحدث طرق الزراعة، أهم الأصناف الجديدة، ومن خلال الإرشاد الزراعي بيتم توصيل المعلومة دي للمزارع. لو حضرتك بتتمنى امنيات ان شاء الله للزراعه المصريه والقمح بقى يعني سلعه يعني هامه جدا وسلعه امن قومي، امنيات حضرتك ايه في القادم ان شاء الله؟ في القادم ان شاء الله بتمنى من المزارعين المصريين كلهم الاجتهاد. احنا امبارح شفنا مع فخامه الرئيس بيفتتح مشروعات زراعيه جديده. الزراعه هي امل مصر، الزراعه هي الدعامه الاساسيه للاقتصاد. بدون زراعه لن توجد حياه. احنا شفنا في ايام ازمه كورونا وبعض الدول وقفت التصدير، كان مصر ما تاثرتش لان مصر دوله زراعيه بالدرجه الاولى. ان شاء الله بعد ما نشوف الحصاد ونكمل يوم الحصاد هننتقل عندنا صومعتين في منطقه الكينج. محافظه اسكندريه بصفه عامه فيها 5 صوامع وفيها 2 شونه لتوريد القمح من المزارعين. ان شاء الله هننزل في منطقه الكينج هنشوف عمليه التوريد، لان زي ما قلت لحضرتك منطقه الكينج فيها 2 صومعه.
بنشكر حضرتك كل الشكر يا فندم، شكرا جزيلا. احنا بنتابع مع حضراتكم اعزائي المشاهدين خطوات الحصاد من اولها الى اخرها. تعالوا مع بعض هنروح الصوامع ونتابع اكتر واكتر ونعرفكم اكتر واكتر عن حصاد القمح بمحافظه الاسكندريه. بنتابع مع حضراتكم لقاءاتنا المتنوعه اليوم وموسم حصاد القمح بمحافظه الاسكندريه. اهلا وسهلا يا فندم. اهلا بحضرتك، كل سنه وانتم طيبين، واهلا بتلفزيون اسكندريه، دايما مشرفينا ومنورينا ومتابعين كل اخبارنا في مديريه الزراعه. نتعرف على حضرتك؟ دكتور احمد راضي، مدير اداره التعاون العمريه وبرج العرب، ورئيس الارشاد الزراعي سابقا بالعمريه، وعضو مجلس نقابه الزراعيين. اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. النهارده تقول ايه في هذا الحدث الهام، وهو حدث يعني في منتهى الاهميه طبعا، حصاد القمح وموسم حصاد القمح بمحافظه الاسكندريه؟ والله يا فندم هو حدث فعلا حدث مهم جدا، ده احنا بنسميه حتى النهارده يوم الحصاد، انا بسميه يوم الجائزه، لان ده فعلا ده يعني الجائزه اللي بياخدها المزارع واللي احنا بنجنيها كمديريه زراعه في اسكندريه. احنا بنتواصل مع المزارعين خلال الموسم من البذره حتى الحصاد. الحمد لله رب العالمين، احنا نجحنا في مديريه الزراعه في اسكندريه ان احنا نوصل معلومه ارشاديه جيده للمزارعين، وده بيؤدي بدوره ان هو يرفع ويزيد من المحصول الناتج. يعني احنا الحمد لله دلوقتي وصلنا الى ان احنا عندنا من 18 ل 22 ارداب في المتوسط للفدان. عندنا بعض المزارعين اللي بيتبعوا التعليمات الارشاديه بتاعتنا بيوصل ل 25 ارداب للفدان، وبالتالي انا بيوصل معايا ناتج للقيراط الواحد اكتر من ارداب. وطبعا ده بيعود على المزارع بالنفع، وبيعود علينا احنا كدوله بان احنا بنقترب خطوه الى الاكتفاء الذاتي. طبعا احنا طبعا كلنا عارفين اهميه يعني محصول القمح ده هو من السلع الاستراتيجيه الهامه، موجود في كل معظم الصناعات الغذائيه، وموجود في كل بيت، ما فيش بيت يعني يستغنى عنه. يعني الارشاد الزراعي بيكون ايه دوره اكتر في التوافق ما بين وزاره الزراعه وما بين المزارع؟ والله يا فندم زي ما حضرتك قلت كده، القمح ما فيش مزارع ما بيزرعوش، لان القمح هو محصول استراتيجي، محصول امن قومي. القمح يعني هو بيصنع منه رغيف الخبز اللي هو رغيف العيش، فنقدر نقول القمح هو العيشه، ما حدش يقدر يستغنى عنه. العائد للمزارع ولينا احنا كدوله من القمح يعني مطلوب النظر ليه بعين الاعتبار. احنا الحمد لله رب العالمين المزارع دلوقتي القمح بقى مجزي، التكلفه بتاعته والتغطيه، وطبعا القياده السياسيه نظرت بعين الاعتبار لتسعير القمح، فاتسعر ب 2000 جنيه الارداب. وده يعني انما يعتبر دعم للمزارع المصري عشان يبقى في تشجيع للمزارعين ان هم يزرعوا القمح، والسعر ده يعتبر سعر عادل. واحنا كمديريه زراعه احنا متواصلين باستمرار مع المزارعين وبنسمع شكواهم وبنحل مشاكلهم، لان في الاخر النفع بيعود علينا كلنا. دكتورة سناء حمد، مدير الحملة القومية للحفاظ وتحسين محصول القمح، أهلا وسهلا. أهلا بحضرتك. الحقيقة أن طبعا حاجة مهمة جدا تحسين وجودة بنتابع مع حضراتكم أعزائي المشاهدين خطوات حصاد القمح. بنتابع لقائنا مع دكتور إبراهيم قاسم، وكيل وزارة الزراعة بمحافظة الإسكندرية. أهلا وسهلا بحضرتك. وكل عام وكل مزارعي محافظة اسكندرية ومزارعي مصر بخير.
احنا دلوقتي في المرحله دي بنعمل ايه بالظبط؟ احنا النهارده في صومعه الكينج مريوط بنستقبل القمح المورد من المزارعين في الصومعه. دلوقتي زي ما حضرتك شايفه دي عربيه جايه محمله بالاقماح، بتخش على الاول بناخد منها عينه. اللجنه اللي موجوده في الصومعه دي لجنه خماسيه، بتاخد عينه من القمح عشان تحدد نسبه الرطوبه في القمح، وتحدد جوده القمح، وبناء على درجه النظافه او درجه النقاوه بتديله درجه عشان يتحدد السعر على اساسها. بالنسبه للجان عايزه اعرف من حضرتك بتكون متكونه من كام شخص وايه تفاصيلها؟ لجنه مكونه من مديريه الزراعه، عضو من مديريه الزراعه، عضو من مديريه التموين، عضو من سلامه الغذاء، عضو من الرقابه على الصادرات والواردات. بيبقى الوقت قد ايه بقى ما بين ان هو يتم الحصاد ويتم الاجراءات الاخرى؟ هو ساعه ما المزارع بيجيب محصول، بيحصد محصوله ويعبيه في اجوله، بينقله للصومعه، وبيوصل هنا الصومعه. الاجراءات ما بتاخدش في الغالب حوالي 10 دقائق، اللي هو تحديد نسبه الرطوبه وتحديد درجه النقاوه، وبيخش يوزن وبيفرغ في الصومعه زي ما حضرتك شايفه كده. احنا تقريبا في محافظه الاسكندريه بيكون كميه الحصاد بتكون قد ايه تقريبا؟ هو احنا زارعين في محافظه الاسكندريه 21559 فدان. وصلنا لنسبه حصاد حوالي 60%. ودي نسبة طبعا تكون يعني نسبة جيدة جدا. ان شاء الله يعني احنا هنعتبر في منتصف موسم الحصاد. بالنسبة للميزان وان السيارات بتقوم بوزن الاقماح، بعد كده بيتم ايه الخطوة اللي بعد الوزن بقى بتخش تفرغ حمولتها في الصومعة. احنا دلوقتي مع حضراتكم من داخل غرفة التحكم الخاصة بصوامع القمح. اهلا بحضرتك، تعرف عليك يا فندم؟ انا مهندس اسلام محمود، مهندس ميكانيكا في الصومعة. اهلا وسهلا. عايز اعرف من حضرتك الصومعة هنا بيحصل فيها ايه وغرفة التحكم بتقوم بايه دورها؟ احنا هنا يا فندم في الصومعة بنستقبل دلوقتي القمح المحلي من المزارعين، ودوري هنا في الكنترول ان احنا المسؤولين عن حركة القمح داخل الصومعة. نبتدي القمح بينزل على النقرة، بيبتدي من خلال المعدات بتاعتنا ان احنا ناخده ونوزعه على الخلايا اللي مطلوب التخزين فيها بالتنسيق مع قطاع الاستلام والتخزين. المرحله دي بتاخد وقت قد ايه تقريبا؟ احنا معدل السريان عندنا في الصومعه يا فندم 200 طن في الساعه. طبعا دي كميه يعني تعتبر كميه كبيره جدا طبعا. يعني انا الخلايا معدل تخزينها 5000 طن، بقدر ان انا اقلب الخلايا كلها في خلال 25 ساعه بالظبط. بعد كده بعد ما الحاجه بتتخزن بيكون ايه اللي بعد كده المرحله اللي بعدها، وغرفه التحكم بيكون ايه دورها في المراحل اللي بعد كده؟ بيكون دورها يا فندم ان احنا بنتابع بقى كفاءه المخزون ده من خلال منظومه درجه الحراره ومن خلال منظومه الرونن. نعرف برضو من حضرتك على الشاشات اللي ورانا بتعبر عن منظومه درجه الحراره يا فندم. عندي كل خليه فيها مجموعه من الحساسات اللي بتقيس درجه حراره القمح داخل الخليه. ببتدي ان انا بتابع درجات الحراره دي مع قسم صيانه الحبوب. لو درجه الحراره زادت عن حد معين بيبتدي ان هو يتخذ اجراءات وبيعمل فحص حشري. لو وجد ان في حشرات موجوده في المخزون بيبتدي ان احنا نعمل عمليه تبخير، ودي بقدر ان انا اتابع بيها الكميات بتاعتي اثناء الصرف والورد، اعرف انا داخل عندي قد ايه وكده. يعني احنا نقدر نقول ان احنا من خلال غرفة التحكم احنا مش بس بنحط القمح في الصومعة وبنسيبه، لكن احنا بنتابعه وبنعرف نحافظ على جودته. تمام. لو هنقول لحضرتك الصوامع واهميتها، برضو نحب نعرف الساده المشاهدين اكتر واكتر على الصوامع دي وقد ايه هي مفيده في حفظ القمح. الصوامع المعدنيه مميزه عن الشون الترابيه ونظام التخزين القديم لان هي بتحافظ على القمح من العوامل الجويه. الطرق القديمه والتقليديه في التخزين ان كان بيتحط القمح في شون سواء ترابيه او اي بشكل اخر، بتبقى معرضه لعوامل جويه، لقوارض، لحشرات، لطيور. المطر والرياح بتاثر على المخزون وتاثر على كفاءته. بيبقى الهدر، انا على ما اتذكر كان تقريبا تصل النسبه ل 20% هدر من المخزون. لكن بالنسبه لطرق التخزين الحديثه في الصوامع المعدنيه عندنا، انا عندي القمح موجود في خليه معدنيه مش معرض لاي عوامل خارجيه، بيتم الحفاظ عليه بشكل كامل. تكاد الهدر يكاد يكون شبه معدوم. احنا دلوقتي موجودين داخل المعمل الخاص باحد الصوامع الخاصه بجني القمح. نتعرف على حضرتك. اهلا بيك. محمد بركات، الهيئه القوميه لصيانه الغذاء. اهلا وسهلا.
احنا عايزين نعرف من حضرتك دلوقتي بتعمل ايه بالظبط، ايه المرحله اللي احنا فيها؟ وانا دوري هنا مع اللجنه مكونه من خمس افراد. تمام، انا بسحب عينه ممثله من الجرار. بعد ما اسحب العينه بطلع على العينه كده برضو، اشوف العينه فيها شوايب، نسبه الشوايب اللي فيها احنا عندنا 2% بتاخد درجه تقرير 23.5، لو 4% بتاخد درجه تقرير 23، ولو 6% بتاخد درجه تقرير 22.5. اجل فيها درجه شوايب، فيها شوايب ازيد من 6% بنرفضها، بنعمل رفض للعينه. تمام، برضو بنتاكد من الاقماح، لو فيها قمح قديم فيها مستورد طبعا مخلوط. بس ده اللي احنا الدور بتاعنا، بندي درجه تقرير وبعد كده الجرار بيخش يعتج على المجرى بس. لو هنقول المرحله دي مثلا بتاخد مده وقت قد ايه بيبقى؟ الجرار ما خدش 10 دقايق معانا. تمام، نفرز الموقع كله وبعد كده نخش نشتغل على طول. بنتابع مع حضراتكم حصاد القمح بمحافظه الاسكندريه، ومعانا احد المزارعين اللي بيورد لوزاره الزراعه. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. نتعرف على حضرتك. مرزوق جويده، رئيس مجلس اداره الجمعيه الزراعيه. اهلا وسهلا يا فندم، احنا النهارده موجودين وحصاد القمح بمحافظه الاسكندريه. عايز اعرف من حضرتك التفاصيل اكتر واكتر. والله احنا كجمعيه زراعيه بنجمع المحصول من المزارعين، وبنشحن الزرع من القمح من الجمعيه للصومعه زي ما حضرتك شفت هنا. بنيجي هنا بنسلم القمح، وبعد كده بنستلم بيجي التحويل الفلوس على البنك، وبنستلم الفلوس وبنسلمها للمزارعين. دور الجمعية الزراعية بيكون طبعا برضو بيكون لهم دور كبير جدا في التنسيق ما بين وزارة الزراعة وما بين المزارعين. عايز اعرف اكتر واكتر على دور حضرتك في الجمعية الزراعية. احنا دورنا حضرتك بنوفر التهاوي الجودة اللي هي بتجيب انتاجية عالية، والاصناف اللي هي بتبقى اصناف يعني بتجيب جوده عاليه. وبعد كده بنعمل حلقات ارشاديه في الجمعيات الزراعيه لتوعيه المزارعين من قبل الزراعه، ثم بعد ذلك وبعد ما الزراعه تطلع وبينزل المشرف الزراعي بينزل المحصول وبيتابع المحصول، بيدي بقى تعليمات وارشادات. المحصول محتاج تسميد، محتاج يعني مغذيات، محتاج رش فطري، يعني بيبقى متابع معاه لغايه لما بعد كده، ثم بعد كده الحصاد. فبينزل برضه بيقول له هتحصد يوم كذا، انت زرعت يوم كذا هتحصد يوم كذا، بحيث ان المحصول يطلع جوده عاليه، ما فيش نسبه رطوبه عاليه، ما فيش شوائب، ما فيش اي حاجه، بتبقى محصول نظيف. وبعد كده بيجيب انتاجيه عاليه وبيجيب درجات عاليه هنا في التسليم. يعني التعاون مع وزارة الزراعة، شايف حضرتك الخطوات والتنسيق كل حاجة ماشية الحمد لله بسلام؟ يعني والله الامور ماشيه كويسه جدا مع وكيل الوزاره. عندنا وكيل الوزاره الدكتور ابراهيم، راجل نشيط وراجل فاهم وراجل ما ياخرش جهد للمزارعين. اي مطلب في اي جمعيه بتنزل حلقات ارشاديه، بتنزل توعيه، لو في اي مشكله بينزل لها. فالحمد لله يعني الدور على اكمل وجه يعني بالنسبه لو حبينا نعرف من حضرتك الفدان السنه دي، يعني كل فدان الحمد لله جاب يعني كميه كبيره ومحصول كبير. عايز اعرف من حضرتك اكتر، كل فدان تقريبا بيجيب قد ايه؟ والله هو المتوسط 23 ارداب. يعني احنا في ارداب بيجيب 24، في فدان بيجيب 24، في فدان بيعدي 25. يعني السنه دي في انواع تهاوي اللي هي سدس 14 جايبه انتاج عاليه جدا السنه دي جدا جدا. فان شاء الله باذن الله احنا هننصح المزارعين برضو يزرع كميه اكبر منها، لانها جابت انتاج عاليه جامده السنه دي. بالنسبه برضو للصوامع بعد كده في مرحله الحفاظ بقى على المحصول، الصوامع يعني حافظت على الانتاجيه بصوره كبيره جدا. بالنسبه لحضرتك كمزارع، شايف ازاي اهميه الصوامع دي؟ الصوامع ديت يعني زي ما بيقولوا بتدي كل واحد حقه. يعني دي ما فيهاش حبايه قمح طلعت كده ولا حبايه قمح كده، كل حاجه بمقاييس بضوابط هم عاملينها في الاستلام، ضوابط في التسليم، ضوابط في الفلوس لما بتروحوا ويبعتوا. ففي كل حاجه محكمه جدا. يعني النهارده حضرتك صومعه ما حدش يقدر يخش جوه يجيب صومعه، لازم جهاز بحاله يدور عشان يطلع حبايه قمح. فكل حاجه بتبقى يعني ايه محكمه. دي يعني فكره حلوه وفكره كويسه. نتمنى ان احنا نزود في الصوامع ده. ايوه، لان طبعا في نوع من التنظيم البناكر. حضرتك احنا عندنا بناكر، بس البناكر معرضه ممكن للحيوانات، ممكن للطيور تاكل من القمح، لكن هنا ما فيش. من ساعه ما يدخل القمح مفيش حاجه بتدخل له ابدا.
لكن البناكر دي بتبقى معرضه للطيور حضرتك، ومعرضه الحمد لله. يعني نقول ان الانتاجيه السنه دي احسن من السنه اللي فاتت وفيها زياده عن السنه اللي فاتت. طبعا فيها زياده عن السنه اللي فاتت، انتاجيه حلوه جدا جدا السنه دي. تابعنا معكم أعزائي المشاهدين وشفنا مراحل حصاد القمح السنابل الذهبية. نكون معاكم وحلقة جديدة ومصر النهاردة.